السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بخير. أهلا وسهلا بكم بقناة محمد الدراجي. واليوم راح نتكلم عن عدة أشياء. الشيء الأول مثل ما تشوفون خلصنا التاون 10 ونزلنا أسلحة ونزلنا السور، وادعونا إن شاء الله نخلصها على خير، لأن شوية بصعوبة التاون 10 لكن إن شاء الله نمكس عن قريب. الشيء الثاني اللي هو سبب عنوان الحلقة الأساسي، اللي هو سبب الباند اللي استخدمته الشركة الأسبوع الفات. طبعا كان هذا الباند بسبب التلقائي والوهمي. ابتعدوا عن هاي الشغلات شباب، نصيحة من أخوكم محمد الدراجي. وطبعا بعض الشباب يقولون ليش الشركة ما انطت تحذير أو تبليغ. التبليغ كان قبل مدة يمكن ما يقارب 4 أشهر أو 5، اللي انطت تبليغ عام لكل الكلانات وكل القريات. طبعا أنا ما قاعد أدافع عن الشركة، من ضمن القريات اللي انضربت باند اللي هي قريات بكلاننا شخصيا، يمكن ما يقارب 11 قرية بكلاننا. وما أقول لكم قريات ضعيفة، القريات كانت قوية، بعضها تاون 10 وبعضها تاون 9. لكن أحب أقول للشركة كلان ملوك العراق ما راح ينغلق ولا راح يلغي. كلان ملوك العراق راح يظل بحروبه مستمر بفوزه. وطبعا الشيء الثالث اللي أحب أتكلم عنه اليوم، اللي هو حربنا ضد كلان عراقي، وإن شاء الله الفوز إنه وشاركوا بالشباب بقرياتهم الجدد، وإن شاء الله الفوز إنه طبعا ماكو فرق بينه وبين الكلان، اثنيناتنا عراقيين، حيا الله ولد بلدي. لكن الفوز من يصير إليك تحس بشي، تحس بتعبك. وطبعا أحب أقول لكم هاي الحرب راح تتصور لايف على قناتي على اليوتيوب، قناة محمد الدراجي. إن شاء الله تستمتعون بها، ولا تنسونا بالاشتراك واللايك على مود يوصلكم شكل جديد. والحرب اللي راح تصير لايف فعلوا الإشعارات اللي بالقناة وإن شاء الله توصلكم. وتحياتي لكم محمد الدراجي، أشوفكم بالحرب إن شاء الله، في أمان الله.